السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة توبسات. أتمنى أن تكونوا بخير وبصحة جيدة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. خاوتي، بمناسبة اقتراب كأس إفريقيا للأمم راه متوفر عندنا تجديدات فيما يخص serveur VIP. Serveur VIP عندنا 3 شهور وسنة. مرحبا بكم خاوتي، وعديد ال IPTV، واللي محتاج panel يخدم بها مرحبا به. راه عندنا promotion، تقدر تبدا ب5000 دينار، تبدا ب5000 دينار تشحن بها ال panel تاعك، تقدر تبدا بها. وفيما يخص ال panel général، ال panel العامة ب50,000 دينار، 5 ملايين، تقدر تفتح panel manager، panel manager. خاوتي مرحبا بكم، وما تنسوناش بال partage والوضع j'aime لمن أراد يصلح كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.